عسلامة ومرحبا بكم اليوم الناس الكل، يا ربي تكونوا بخير الناس الكل. Donc انا اليوم جبت لكم حاجة بالحق بنينة على الاخر على الاخر على الاخر، حاجة بالحق ما تتطلبش برشا حاجات، بالحق بنينة كيف ما تراو في الفيديو. Déjà الماكلة قاعدة تتكلم على روحها. أول حاجة عملتها خذيت البطاطا، خذيت السفناريا، قصيتهم كلهم من بعضهم كيف ما تراو rondelles، جويدين، معناها tranches جويدين. هكاكا باش نحطهم في كسرونة متاع ماء ونحطهم يغليو وهما ومعاهم كعبات جلبانة، وبعد تالي باش نملحهم ونعمل لهم شوية الكركم. كيف ما تراو المغرفة صغيرة ماهيش كبيرة، donc أنا ملحت شوية بالمغرفة صغيرة و même temps حطيت الكركم بمغرفة صغيرة وشوية تابل وكروية، هذيكا معناها باش يزيد يبننها أكثر. تعديت زادا للبطاطا تاعي، غسلتها قصيتها وحطيتها في bol هكا في الماء باش تقعد هكاكا حتى تتنحى لها النشا تاعها الكل، باش بعد تجيني بطاطا تتقرمش. هكا خليتها بعد تشيح، تتسقطر. Donc البطاطا والسفناريا يطيبوا باش خاطر ما ياخذوش برشا وقت. البطاطا معناها فيسع ما تتقلى ويلزمها تتاكل سخونه. اسخن الزيت نتاعي، حطيت البطاطا تتقلي. بعد تالي باش نتعدى للكروفيت، بعد ما غسلتها كيف كيف ونشفتها حطيتها تتقلى. اخترت باش نعملها كعبات كاملة، الحقيقة نحسها تجيني أبن. Donc هكاكا وخذيت معاهم كعبات سردينة كبار، قليتهم وحطيتهم. هذا هو معناها الفطور الكل. توا باش نتعدى للفلفل، خذيت 4 قرون فلفل حطيتهم مع بعضهم، شويتهم وقصيتهم جويدين، وخذيت كعبة طماطم نية وقصيتها هي وراس بصل. الحقيقة هكا أنا نحب سلطة تم كحورية ولا سلطة مفورة، ما نعرفش نتوما كيفاش تسميوها، خاطر فما متابعين يسميوها سلطة تم كحورية وفما متابعين يسميوها سلطة حورية. Donc تعديت أنا للعظم بطبيعة الحال بعد ما سمتو، خذيت 5 كعبات سمتهم وحطيت قصيتهم كيف الطماطم والفلفل جويدين هكاكا باش نتحصل بطبيعة الحال على الخليط اللي قدامكم توا هكايا. الحقيقة منظر بالحق روعة، ريحة بنينة على الاخر. زدتها شوية ملح وشوية زيت زيتونة اكاهو. هذا هو السلطة تاعي مفورة كيف المسموطة كيف جيت. Donc ان شاء الله تجربوها وتعجبكم، وما تنساوش باش تعملوا j'aime باش يخلط لكم كل جديدي. Donc ان شاء الله يكون عجبكم الفطور، وان شاء الله ما نكونش بالحق طولت عليكم. توا ما قعدت باش نقول لكم كان اللهم أطعمت وأسقيت وأغنيت وهديت وأحييت، فلك الحمد على ما أعطيت ولك الشكر على ما رزقت. وبسلامة، وإن شاء الله ربي يرزق كل فقير، وإن شاء الله ربي يطعم كل يتيم، وإن شاء الله ربي معانا ومع أمة محمد أجمعين. توا ما قعد لي كان باش نقول لكم نتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله.